السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أخوكم محمد حدادي من قناة شروحات الآيفون. اليوم عندي تطبيق جدا مفيد، وهو وظيفته إنه ينسخ لك الكلام اللي أسفل الصور أو الفيديوهات بالإنستغرام. التطبيق مجاني، بحط لكم رابط التحميل أسفل مقطع الشرح باليوتيوب. أول ما بتحمل التطبيق طبعا بتدخل بحسابك حق الانستغرام عادي، بتحط ال user وال password وبتدخل على أي صورة أو أي مقطع فيديو في هذا الكلام اللي بيكون أسفل الصورة. كيف تنسخه؟ لأنه من تطبيق الانستغرام الرسمي ما يتنسخ. بتضغط السهم اللي هنا، تضغط هذا السهم اللي هنا، بعدها بيطلع لك خيارات منها copy caption اللي هو نسخ التعليق. بعدها بتروح للملاحظات بنشوفها ونسوي لصق، وبنشوف انه نسخ كامل الكلام بالهاشتاجات اللي اسفل الصورة او الفيديو. يعطيكم العافية، لا تنسونا من ال subscribe وال like على المقطع، وهذه مواقع التواصل حقتي.